قال ومن ذريتي الله أكبر. قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى الله أكبر. أحسنت. جيد جدا. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا الله أكبر. ما شاء الله. بيتي للطائفين والعاكفين الله ما شاء الله. بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله الله أكبر. ما شاء الله. وارزق أهله من الثمرات الله ما شاء الله. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر الله أكبر. ما شاء الله. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار الله ما شاء الله. أحسنت. ما شاء الله. وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل الله أكبر. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم الله أكبر. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون
ولا